ودلوقتي هنتناول مع بعض في موجز طريقة التعليق في الزنات T01. التعليق هنا بيعتمد على جزئين مهمين جدا، هو سهولة الحركة بين الجزئين الداخليين وشكل وبروز الرومانبيل. في الحالة دي احنا شايفين احنا عندنا الزنات هنا من جوه مكون من طريقة حبس البست مكونة من 3 رومانبيل، ادي واحد زي ما انتم شايفين، وفي الجهة في الأسفل في واحد تاني، وفي الجنب اليمين في واحد. ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان احنا عندي هنا تيل في النص، التيل ده معلق مع الجزء الخارجي. طبعا الجزء الداخلي ثابت لان في هنا مكان التيلين اللي هم بتوع البندقية ذات نفسها. ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان البستم لما بيجي يرجع للخلف بيدفع التيل بالكتلة الى الخلف معاه. في اندفاع التيل والكتلة الى الخلف بيحصل ان حول الكتلة لما اتحولت للخلف حولت بروز الرومانبيل للداخل، فاصبح البستم معاق الحركة. البستم معاق الحركة لان الرومانبيل حاليا دلوقتي في الداخل والبروز اصبح من الداخل، فاعاق البستم. طبعا عشان الجزء ده يطلع ايه اللي هيحصل؟ انا لازم احرك الجزء ده للامام. لو الجزء اتحرك للامام اصبح الرومانبيل البروز بتاعه للخارج، فحرر البستم وانطلق. طب مميزات النظام ده ان هو عطاني اعلى نسبة انزلاق. النظام بتاع ديانا T01 عطاني اعلى نسبة انزلاق، ولكن مع علو الانزلاق واعلى نسبة انزلاق على مستوى البنادق كلها، يعني على فكرة هو الحق يقال، ولكن كان في سلبيات. طيب ايه السلبيات؟ السلبيات تعالى نشوفها مع بعض. زي ما انا اخدت ايجابيات اخدت سلبيات. انا هحط دلوقتي في وضع لوك، وضع دلوقتي اللوك يعني البستم ما يقدرش يخش، لان البروز زي ما انتم شايفين دلوقتي من الداخل، شايفين دلوقتي الرومانبيل ده من الداخل. في الوضع لوك بلاقي ان في بوش كبير جدا في الاجزاء زي ما انتم شايفين، سامعين طبعا. البوش ده انا لازم اعمل البوش ده عشان يديني الحركه بتاعت الذهابا وايابا، يعني دي حاجه حتميه ان انا يكون في بوش. ولكن البوش ده كان زي ما هو ايجابي كان سلبي. سلبي يعني ايه؟ يعني لو البوش كان متجه لاعلى هلاقي ان بروز الرومانبيل اللي فوق اعلى من بروز الرومانبيل اللي تحت، والعكس صحيح. لو متجه لاسفل هلاقي ان البروز تحت زي ما انتم شايفين عالي، وبروز الرومانبيل الاتنين اللي فوق مختفي. في الحالة دي عند انطلاق البستم هيتحرك. لما هاجي افتح للبستم عشان يبتدي الانزلاق بتاعه ما اتفتحلوش بطريقة مستقيمة، يعني البروز ما كانش متساوي مع الثلاثة. من ضمن برضو سلبيات النظام ده ان ساعات البندقية دي بيحصل لها عملية اطلاق لوحديها لو حصل لها اي هزة عنيفة، لان طبعا بفعل النابض قوي جدا بيدفع البستم للامام. البستم غير محكم بشكل مثالي من الثلاث زوايا، فبالتالي بتضرب لوحديها. او ناس كتير اشتكت، ومنهم ناس عندنا في مصريين اشتكت ان مسافة ما حط ايده على الزنات انطلق. طب يعني ايه مسافة ما حط ايده على الزنات انطلق؟ يعني البستم الزنات ما بياخدش الاوردر الكامل عشان يحرر. احنا شايفين ان هنا البروز والبوش الكبير دوت مسافة اي حركة بلاقي البستم بتاعي انزلق. يعني البستم انزلق بدون الاوردر الكامل، يعني ما بديش اوردر كامل، ما بديش الامر الكامل وبيبتدي البستم يتحرك. ده البستم ساعات بيتحرك لوحده، او البستم محتاج اي حركة بسيطة عشان يبتدي يتحرك، لان النظام التعليق بتاعه ما كانش نظام محكم بشكل جيد. وبالفعل ديانا غيرت فكرها في الزنات التاني اللي هو الT05 او الT05 زي ما احنا بنقول هنا، او الT05. غيرت نظام الرومانبيل فعلا كله، وابتدت تدور على الاحكام اكتر من الانزلاق. فنشوف في الزنات الجديد اللي هو هنعرضه ان شاء الله قريب اللي هو الT05 لمس الاحكام اكتر من الانزلاق. طب كده انا برضو عالجت حاجه وسبت الجزء الاخر. يعني عالجت الانزلاق، كان عندي انزلاق عالي بس كان عندي نسبه بوش عاليه جدا في الزنات الثاني، قفلت البوش وقلل الانزلاق. في الزنات الثالث يعني ابتدت الموازنه ما بين الانزلاق وما بين الاحكام. ارجو ان انا اكون وفقت بالشرح السريع دوت. والحاجه برضو عشان اكد عليها تاني ان هنا البستم ما بيستناش الاوردر كامل عشان يبتدي ينطلق. ده مسافه ما دي بتتحرك بفعل السوسته اللي بتبقى دي تحت هنا، هي اللي بتدفع الجزء ده للامام وبتدفعه
ولما بيرجع بيضغط بدفاعه للخلف. لما بيجي يرجع للخلف زي ما انتم شايفين في التعليق الاول من فوق بيبقى بالمنظر ده، وبعدين التعليق الثاني اللي هو متصل بالزناد البلاستيكي. طبعا انا من وجهة نظري ان احنا كنا وصلنا هنا لاعلى انزلاق، ولكن الانزلاق فيه سلبيات، كنا نعالج السلبيات، ما نعالجش بزناد تي 05 اللي انا بعد كده رجعت عملت له كانشلت او رجعت لغيته وعملت حاجة معادلة ما بين الاتنين. انا كنت هنا وصلت لاعلى انزلاق، كنت ابتدي اعالج البوش بتاعي وابتدي اشوف ازاي ان انا رماي وصلت لاعلى انزلاق اشوف احدد ان انا اعالج سلبياته، مش هغير النظام كله وبعد كده ارجع اغير النظامين. ان شاء الله الانظمة التانية دي هعرضها لكم وهنشوفها ما بين ايجابياتها وسلبياتها، واشوف وشكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.